مرحبا يا شباب، كيف تحصل على الكونكر في ببجي بواسطة المكنسة السحرية؟ طريقة بسيطة، تستخدم الشبح الروحي ثم تعمل إلغاء. بنفس الوقت تستخدم المكنسة السحرية تصعد فوقها، وهكذا أنت تستطيع تجيب الكونكر بأبسط أمر، يعني بسيط جدا. بس أهم حاجة تشوف مكان مرتفع جدا بحيث ما يشاهدكش الأعداء، وهذا يعتمد على الارتفاع. شاهد الأخير كيف صمت لآخر لحظة. شباب لا تنسونا من اللايك والاشتراك بالقناة إن أمكن ذلك. We are number 1.